وصحبه وبارك وسلم ربنا اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وقلب قلوبنا ونور قبورنا وسهل مرادنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اللهم يا أرحم الراحمين اللهم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين يا غياث المستغيثين يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا رب العالمين اللهم أنت ربي وأنا عبدك